اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: القرآن شافع مشفع ماهر مسدد، من جعله أمامه قاده إلى الجنة، ومن جعله خلف ظهره ساقطه إلى النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. محترم معزز सामीन, बुजुर्गों, दोस्तों, आजकल का जो मौसम है रमज़ान और कुरान का है।